سلام خواتاتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس والحمد لله يا ربي. نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا تاع اليوم، نرحب بمشتركاتي الجدد ورحب بمشتركاتي اللي موالفه بهم، نقول لكم نبغيكم ونموت عليكم. اخواتاتي اللي دخلوا معايا جدد ما ينساوناش غير ب j'aime، واللي ماشون abonnés في القناة abonner ويفعل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. شوفوا خواتاتي، اليوم كاش روتين، كاين vlog شباب بزاف بزاف، ني عارفه كاع تبغوه، كاع هاد les vlogs تبغوهم. تحويسه معايا، كم تعرفوا من نكون رايحة لدارنا وكاع، يعني غير نخرج ندور، ما راحش نشري برك. الدراري حصلوا لي فيه واحد هذوك les boîtes تاع les bracelets وكاع باش يسمعوهم، قلت نخرجكم معايا تحوسوا لهنا. الكتان كان حاطهم promotion. شوفوا الكتان ما عنديش زهر فيه، نشري ما نشري يعني، بصح خياطة ما تخرج لي شابه، ما نعرف علاه. الموديل نوريهولها وخياطه كبيرة، اي وحده، ماشي نقول لكم خياطة ولا زوج ولا ثلاثة. ما عنديش زهر انا في الخياطة، يعني ملي كنت عزبه وخيطت صوالحي تاع راس، ما عنديش زهر في الخياطة. ايا وليت غير هكا نشوف éviter، نبغي نشريها واجدة، الا طويلة نشريها طويلة ولا قصيرة نشريها قصيرة. كيما قال لك عينك هي ميزانك. بصح وليت والله غير نشري الكتان وخسارة. لهنايا كيما شفتو كاين تاع زوج ب 180، كاين تاع زوج ب 150، كاين تاع زوج ب 140، نظن هادو 140 زوج. شوف كتانهم شباب يهبل يهبل، زعما اللي تخيط وحدها affaire والله، زوج ب 140 ولا 150 علامة. وراح نديكم معايا المحل اللي عشقي عشقي فيه خواتاتي. هنايا ننسى ولادي وراهم، ننسى دارنا، ننسى داري، ننسى انا وشكون انا، ننسى روحي شكون. هذا بروحه هو محل اسمه ديكوراما، كلش كلش كلش، يعني غير مكوبه ما تصيبيش. دوك تشوفوا خواتاتي بعينيكم وقولوا لي. هنا الجلوده اشكال وانواع، عجبني هذاك في ال gris، كاين في ال bleu ciel هكا، واحد اللي داير la cuisine. دروك راهم يديروا la cuisine beige ولا gris ولا، يعني تقدري تدخلي فيها كاع les couleurs. هنا كاين داير بلاوات هادو promotion 3 مليون. الصغير والله غير يرفد، يعني صغير ماشي صغير، صغير هو الكبير مليح، 3 مليون علامة. عجبني هذا خواتاتي، هبني هبني هبني. بصح ما نكذبش عليكم، دروكا كل عام يخرج la mode. انا ما عندي زعما، ما عندي نفاس، ما عنديش هكا زعما ولدي باي يفوت، قلت تكون عندي مناسبة ان شاء الله نروح نشري. معليش ديري زوج ملايين ولا بغات تسلفيها ماشي ليك ولا، وتشري صوالح اللي يكونوا عندك هكا، تكون عندك ملومه اخط فيهم. parce que علاه ولينا نشرو؟ انا والله راني في عام فايت هكا كنت نشري هاد الصوالح، بس تروحي غير نشري وندس في l'argenterie ولا في البلاكار ولا، يعني انا ما عنديش اللي يجي عندي. نبغي صوالح الكوزينة، انا صوالح الكوزينة هكا service à table تاع كوزينه هكا تاع les épices هادو ثاني يهبلوا يهبلوا يعني. وشو قلت لكم الحاجة اللي دروك les cuisines اللي راهم اي couleur تحطيها عليها. كان بكري يديروا ال bleu، يديروا ال vert، يديروا هكا ال orange، يديروا الروج. دروك هادو ماهمش كاينه، كاين غير ال gris ولا البيج اللي يدخلوا عليه ال doré. يعني اي حاجة تحطيها عليه تجي عليها، يعني ال gris تحطي عليه ال rose، تحطي عليه الغوج، تحطي عليه ال jaune، تحطي عليه يجي عليه. والبيج تاني تحطي عليه كاع صوالح داخلين فيهم ال doré، rose بال doré، ال jaune بال doré، المهم marron يجوا عليه. المهم هذا المحل خواتاتي شنقول لكم، عشقي وغرامي، نموت عليه. كون ما نزورهش من نطلع ما نطلعش انا شعال، بصح مين نطلع وجاي بعيد، يعني ماشي وسط في وسط البلاد، تطلعي زعما طلعتو بعيدة، بصح اللي كنزورها تعرفي مين ندي ولادي ونجي نطلعتهم عنده يتقرموا يعواجوا parce que جاي بعيد خواتاتي. المهم هنا les cocottes تشوفوا من الصغيرة حتى الكبيرة و bon prix، حتى les cocottes تاع العراس وهذا النوعية، يعني ما شاء الله. هنا تاني les couleurs، شوفي تاع ال bleu هذا يقتل فيه كلش، كاسرونات، les soupières، اسمع اي حاجة راكم تشوفوها هنايا فيها ال série تاعها فوق داير ال série. شوفوا هذه الكروفه تاني تهبل تهبل، شو يجيب لك حاجة حبه قليله. يعني كون نجي لهنا نسخف خواتاتي، نسخف نسخف بزاف بزاف. mais قلت لكم مانيش باغية هكا نشري حتى تكون عندي حاجة، ايا نلم ولا نسلف لا بغات نسلف ولا نشوف كي ندير ونروح نجيب ضربه واحدة. parce que علاه ولينا نشرو؟ اليوم تطلعي تشري ديك الحاجة. السيمانة الجاية تطلعي ما تصيبيهاش، تصيبي حاجة تبغي تزيدي كيفها ولا باش ديري série كبيرة ولا تصيبي كاع موديل واحد اخر، تصيبي حاجة كاع اخرى خرجت. هادو ثاني الكيسان يهبلوا يهبلوا خواتاتي تاع لاتاي، دايرهم dans 200 mille. هادو ثاني شوفوا les services من 380 طلع 24 pièces. هادو ثاني 200، نقول لكم 260 ولا بيهم بالاخر تاعهم ثاني شابين. شوفوا الحطه تاع لاتاي ما تخيلوهاش. بصح تقولي بلي راني عارفه غادي يجوني واحد les commentaires يقولوا لي كيفاش زعما قلشي روحك ومشي ضياف ومنا. اختي حنا مقلشي روحنا بلا قلاش بلا ضياف مقلشي روحنا، بصح كاين شي صوالح هادو doré وهادو ما تقدريش تستعمليهم يوميا، surtout اللي عندهم les machines vaisselle اللي عندهم يعني même تغسلي بيدك هادو ينحكوا. تقدي هذا service في الكوزينة، انا ما نكذبش عليكم ما نديرش service هكا في الكوزينة. كاين les services classe même غاليين، شو اللي صورته لكم الوالا تاع كوزينه وغاليين، يعني يديروا 8 مليون و700 وكاع حاجة classe، بصح تقدري تستعملي في la cuisine تاعك. انا حاجة اللي تكون فيها doré بزاف، طباسه doré، هاد الصوالح même نشريهم par exemple نقول نشريهم من حطه تاع رمضان، تستعمليهم غير le mois تاع رمضان، بصح يوميا ما نكذبش عليكم يوميا نشوف هذاك ال doré بزاف ما نطيقش. même انا ماشي عشاق ال doré بزاف بزاف، ما نبغيش ال doré هكا بزاف بزاف، نبغي نكاسي بال doré يعني هكا كيما les thermos beige بال doré، لا blanc بال doré، بصح هكا تيرمو تقعد doré، service doré، هذوك ما نبغيش بزاف. وكل واحد ورايه وكل واحد le goût تاعه. المهم هنايا ديتكم شوفوها معايا خواتاتي لهاد الحانوت باش تشوفوا شي كاين شي ما كاينش جديد. انا جبت لكم بلاوات اللي راهم promotion، قلت لكم شوفوا كلش doré. هادو تاني عجبوني، قال لي 100 mille حبه. هادوك الفواره تاني شابين، هادو تاني تاع المغارف. المهم اي حاجة style، شوفوا style style. انا طلعت قبل العيد وطلعت هاد الايامات style وال modèle وال décor اللي شته قبل العيد ما شتاش هاد الايامات، يعني انا même pas شهر كاع من الدخلة كما قال لك، من الدخلة حتى la fin، من البداية حتى la fin كلش مبدل. حاجة كاع اللي لقيتها قبل العيد ديكور تاعها ماشي هاد الايام. وكون par exemple نفوت 15 يوم 20 يوم نعاود نطلع تاني نصيب كاع حاجة واحدة اخرى. والحاجة اللي تشوفوها خواتاتي ماشي حاجات يعني غاليين يدير les promotions، يعني ما تقولوش حانوت تاع classe ولا يجيب ديكور جديد ولا راكم تعرفوا كلش راه غالي، mais هو le prix تاعه يعني raisonnable، prix تاعه تقول يعني. بصح اللي يدير الولايات ولا ما يديرش والله ما على بالي، jamais سقسيتها لك. لا بغيتو نسقسيو لكم ما كاش مشكل، هاني نطلع نسقسيو لكم. هنا تاني عجبوني واحد الديكور شباب، mais ما طقتش نصوره، كانوا الغاشي هاد الجهة surtout مين دايرها عند الباب. شوفوا هذا ال style تاع الكوزينات اللي دايرينهم بيج وكاع. يا خواتاتي شنو نقول لكم، اللي ما عندهاش سكنه ربي يفرحه، واللي في قلبه كاش حاجة ان شاء الله ربي يحققها له. هذا مكان لا يبغي يصنع كوزينه، parce que كاع النساء عمرهم في الكوزينة، ال style تاعهم كوزينه، اللي عنده واللي ما عندهاش كاع يبغوا ال style في الكوزينات. ان شاء الله ربي يحقق لكم امنياتكم. المهم من هنايا كنت درت لكم دوره خفيفة ورايحه نديهم للبلاصه كنت تعرفوا، parce que راني كل حانوت ندخله يقولوا لي وحنا مازال ما تدينا، زعقتي علينا راكي تدوري غير في الحوانت اللي تبغيهم، وهما عشقهم تاني في هذا الحانوت، كل واحد وال goût تاعه كل واحد الدراري مساكين هذا ما يبغوا. surtout هذا ما شاء الله شوفوا يجيب كلش، surtout الادوات وتشوفوا نوري لكم يهبلوا يهبلوا. كما راني شاحه vacances والله غير نخطف لهم ما شاء الله. شوفوا يبيع واحد ال style واحد هكا صوالح تاني شابين بزاف بزاف. الحق انا ولادي كاع les affaires نشريهم عليه، كون ستيل والاختبار نطلع لهنا نشري لهم، يعني يبيع صوالح شابين وكي نقولوا صادقين. انا les affaires نشريهم عليه شوية كيما نقولوا شوية غاليين، بصح يشدوا العام لولدي. مازال ما ندخلوا بنتي مازال ما ندخلها تقرا، ما نعرف لا تحفظ ولا لا، mais الطفل يعني les couleurs نشريهم له غاليين بصح يشدوا له العام complet حتى ما يكمل la fin d'année ويخليهم زعما في الدار يلونوا بيهم. يعني نشوفوا ولادي اللي هنايا عينيهم راهم يلعبوا على les jouets، بصح حلفت لهم في الدار، حلفت لهم بلي ما نشوفش les jouets، راح نشريكم بغيتو تاع البراسليات، يعني يخدموا البراسليات ليهم والولاد خالتهم وبنات خالتهم. شوفوا لهنايا بنتي برات بلا دواء، كنت عارفه دراهم الطبيب ودراهم الدواء، كون جبتها غير هنا ما خصهاش كاع هذوك الدراهم. المهم الحمد لله يا ربي كلش ولا الصحة والله العظيم. غير من يشوفوا ولادنا هكا فرحانين وينقزوا الدنيا وما فيها. ايا جبتهم دوك يشوفوا هما شبا يشروا لهنايا. المهم هو عنده هاد la boîte اللي راهم يحوسوا عليها parce que شفتها في la page. انا غير نشوفوا في وين راه حاطها باش يرفدوها، parce que قلت لهم نشريكم غير ديك la boîte. على حسابها هو قال لي كاينه الفوق، وقلت له شحال، قال لي دير 80000. ما نعرف لا صح كدير، وقولوا لي نتوما في les commentaires est-ce que ولادكم شراو منها، parce que راهي ترند هذيك اللي يصنعوا بها les bracelets. المهم لهنايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، نتمنى يعجبكم الفيديو تاع اليوم. وتاتي الى عجبكم ما تنساوناش غير ب j'aime commentaire شباب كيما نتوما، واللي ماش abonné في القناة فضلا وليس امرا.